ما حشمتيش، ما مرقتيش، خرج منك الشوا والقديد. اش غنقول لك؟ ما حشمتيش ديري في ولدك هاد الحالة، ولكن الله كبير. قال لك اللي حفر شي حفره ما يغرقهاش، دغيا غترجع ليه. هادشي كامل علاش؟ انا لي هادشي كامل علاش بغيتي المراة ما ديرش القناة تبقى تراسع لك؟ هادشي كامل علاش؟ السلام عليكم اخواتاتي، وتحياتي كبيرة ليكم، وكنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. المهمات ديالي تكونوا هانيات مهنيات، الله يسهل عليكم ويخليكم تاج فوق الراس. اللي بغات شي حاجة في قلبها ومتمنياها الله يحققها لها والله يناولها لها. ديروا لي خواتاتي اللايكات والكومونتيرات الزوينة ديالكم، الله يسهل عليكم. واخواتاتي عاقولوا لي دخلت عليكم بالله والنبي رسول الله، على ما تفرجتوش لي في الفيديو الصباح. دوزو دوزو اختي، دوزو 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 خواتاتي. عرفتوا هاد المراهقة، هاد المهارقه اش خلاو الدراري الصغار؟ هاد المهارقه جات المهارقه، هاد بلوغ الكلب. اش غنقول لكم؟ حاشا ولا يتمثل تكون شي ام تمثل بهاد التمثيل. العيال الامهات كيتعزوا بالمعزوز، وانت يا اختي خرج لك العقل وطلاشيتي نوبه وحده. لا واقيلا نشوفوا، خاصنا ما نشوفوا ما نديروا لك، خاصنا واقيلا نركب ونمشي عندك. لا بالحق ركبات خديجة وناديه العصابة كاملين هزوا رحيلهم، اللي هي الشماطه اللي هي الصيكان وخويتي ولا حلين مشاو لك. لا قديتي تفن، قال لك اللي عدو باب الله يسدو عليه. يا بغيناك شوفي هما مساكن. زينب مسكينه مشات حضرت ليها لعرسها، على ديك الخطبة اللي دارت مشات حضرت ليها، مهم ونشطت معاها وعاونت باللي كتب الله، وهي تقولي وطلبي ما مشات باركت ليهم، ما مشات طلت عليهم، ما قالت لهم تبارك الله وبصحتكم وراحتكم والله يزيدكم من فضله. تقول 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 اخويتي ضربت الصمتة، ضربت اللقوه ومشات غبرت تاعيات، وجات قالت لهم حقا والواد كنت غايبة على صحاباتي، ومنين جيت لقيتو اويلي تيقول كيقولوا صحاباتو. الكلمة ما جاتش معاك اخويتي، صحابات خليهم المراهقة ستي بالحق تراهقتي. واش غنقول لكم البنات اللي عندو باب الله يسدو عليه. عرفتي غبرت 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 غبرت، ومني جات قالت لي بحقا والواد لقيت الدار شفرت، وكون صابت تكون وقفت عليهم البوليس. ولكن تا هي بعيلتها، تا هي بامها، تا هي بشغلها، تا هي بنغلها. قال لك حتى لهنا وبركة، والسيدة غتبقى ساء. ولكن باقا غتصدمي واحد الصدمة اكثر من هادي. دابا راه كيفرشوا لها في ديور الكرا، ماشي عيب، السترة زينة، ولكن الصدمة الكبيرة هي منين غتشوفي المحسنين والمحسنات ولا شي حد طوع ولا مهم، ماشي عيب، شراو لها السكنة. ويلي طفله قد على مجبوده باقا صغيرة وباقا تقاسي المحين، وما دوك اللي تزوجوا بهم الرجالة لاباس عليهم حسن منا، وقبلت مسكين ومسكينه داو بعضياتهم وتهنات المدينة، ما خليتهمش تيتهناو حتى في داك البيت تاع الكرا. والبنات راها اش غنقول لكم عليها، راها شطبيه، ايوا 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 شطبيه. قالت لك حقه والواد هي ما بغاتهاش دير القناة، ما بغاتهاش دير القناة نهائيا. مالك ما تمالك، حقه والواد راها دارت، كانت معاوناها وتشقى ليها وتصورها، هذيك تصور هذيك ولا هذيك تصور هذيك، وحده تبان في الواجهة، وكانت ضاربه فيها النيت، ضاربه فيها النيت يديها. مني البنت اختي شي واحد صرفقه فاقت ولا العلم ولا واش فيقتها عمتها ناديه، ولا ما نحط باطلي على حدش. ولكن ناديه قالت لك وياك ثم وياك ثم وياك، انا وياك والزمن طويل. اللي تفقس ليا بنت خويا واللي ما عادش بنت خويا باقا ما حضرتش وما غتكونش انا اللي بغاتها نديرها ليها. وبناديه هي اللي عاونتها، حطت نمرتها، وناديه هي اللي خرجت هذاك الفيديو قالت خاص ما عندهاش وما عندهاش وما عندهاش، وبكات عليها. واخا ناديه كتعاونها ولا ما كتعاونهاش، مهم تبارك الله مشات خدات التلفازه تبارك الله بصحتها وراحتها. كلشي تبارك الله غادا ديرو. يلاه بانت وحطت هادشي وقالت كلشي قداتو، وانتي بغيتي تغرقي لها الرويجل، بغيتي تصيفطيه متلبس. شفتيهم فليساتهم اللي غيبداو يتخلصوا فيهم، غيتستوكاو على حساب الدويره. بغيتي تصيفطيه ليها بغيتي تغرقيه في اش خلاتها البدوية تسدي عليه القرية. ما حشمتيش المراهقة، حتى هي بحبابها، حتى هي بوالديها. راهم هزتهم ناديه كاملين في الكار، هزت لا مرت عمها وهزت هزت عماتها، مشاو هما كاملين عماتها، ومشات امها وخيتها. حباب الحباب اللي عندو باب الله يسدو عليه، الله راه ما كيقطعش رحمته. تحبي راسك الرحمة عندك. عرفتوا البنات اش بغات دير؟ حكا والواد دارت بحال ما بغات زعما تقطعها فيهم، تحابهم ما غيقدوش على الحياة. راه قال لك ناقص واحد ناقص مشكل، تحيدي عاد من طريقهم. انت بسم الله عليك بغيتي تقيدي في دارك وتقيدي في الصليح، بغيتي تصلحي ومقيده قناتك ومقيده. عاد منين البنت بغات تخرج من عندك سمعتها باغا دير القناة، قلتي ويك ويك عباد الله تنحط عليهم الباطل. شوفوا راه هاد النوع راه واعر بزاف ومازال قادم صادم. وقولوا جيجي قالت راه هنا ما غاداش تسالي، هي راه هنا كتغلي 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 زعما فيها العافية، ما بغاش تحبس لها العافية. من حد زينب كتبارطاجي مع الناس العيشة ديالها. دابا زينب شاركت العيشة ديالها بكل عفوية بدون تصنع، ما شكات وبكات وحطت الرقم ديالها وبغات الناس تعاونها ودخلت لقلوب الناس. الناس عرفوها ما كتفلاش، عرفوها الناس كتهضر بصح. نعطيكم انا مثل، وهنا ما كنتقد حتى واحد. بحال دابا ما بين مريم بنت البدوية وراجع، هما خواتات، ولكن اللي مقبولة اكثر هي مريم، مقبولة اكثر هي مريم. شوفوا قناة هذيك وشوفوا قناة هذيك، راه سبحان الله الا الله بغاك حبب خلقوفك، والله كيبغينا كامل. ما كننتقدش رجاء، بجوجهم انا عندي بحال بحال. انا عطيتكم مثال، عطيتكم انا مثال. بحال دابا مريم كتعرف كيفاش توصل الهضرة للمتابع. تقدر تكون رجاء بحال كتصنع شوية. المتابع راه ماشي باقي صغيور، المتابع راه تيفهم، وحتى حاجة ما تدوز عليه، حتى شي حاجة ما تدوز عليه. والله العظيم الا كنهضر بصح. المتابعات والمتابعين راه برافو عليهم، راه هما اللي خاصهم يتخلصوا ماشي صحاب القنوات. قلت لكم اخواتاتي كذلك زينب ومثال هضرت بدون تصنع، ربي بغاها ما بين ليلة وضحاها قناة طلعت ليها بالمشاهدة ما شاء الله، وكلشي غادي هو هذاك. دارت الفريش، بدلت الكريه، التلفازه، والد امها وعماتها جايين عندها. اش بغات اكثر من هذا الشيء؟ البنات ديروا لي اللايكات والكومونتات الزوينة ديالكم وتبعوني من الاول حتى الاخر الا جات على خاطركم. بوسه كبيرة ليكم، ما تنساوش لي الفيديو ديال الصباح.